السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا متتالية من نوع UN بلس 1 كتساوي A UN بلس B على C UN بلس D. دونك عندنا هذا التمرين هذا عندنا U0 كتساوي 0 وعندي UN بلس 1 كتساوي UN موان 1 على UN بلس 3. الوغ لا بروميير كيسيون قال لك احسب U1 U2. دونك الاولى مجرد تعويض فقط. دونك U1 شنو هي؟ دونك من اجل ان كيساوي صفر هنايا غادي تكون U1 غادي تكون هنا U0 وهنا U0. دونك غادي تكون U0 دونك موان 1 على U0 بلس 3. U0 هي 0 دونك غادي تكون هي موان 1 على 3. U2 بنفس الطريقة. دونك إذا عطينا الان هنايا قيمة 1 غادي تكون هنايا 1. دونك I1 ناقص 1 على I1 ناقص 3. دونك I1 هي ناقص 1 على 3 ناقص 1 على ناقص 1 على 3 زائد 3. دونك هي ناقص 4 على 3 توحيد المقامات على ناقص دونك 8 على 3 اللي هي ناقص 4 على 8 اللي هي ناقص 1 على 2. جوج ألف تحقق أن UN بلس 1 بلس 1 كيساوي هاد التعبير هذا. دونك ثانيا عندي UN بلس 1 بلس 1 شنو هو؟ دونك عندي UN بلس 1 هو التعبير هذا. دونك UN موان 1 على UN بلس 3 دونك بلس 1. دونك هنايا اش غادي ندير؟ غادي ندير توحيد المقامات. دونك هي UN موان 1 دونك بلس UN بلس 3 على UN بلس 3. دونك هنايا الا جينا نجمع هنا غادي تكون هنا واحد جوج UN. دونك UN مع UN وناقص 1 زائد 3 هو زائد 2. دونك زائد 2 هنايا على UN زائد 3. دونك هنا ممكن نعمل واحد 2. دونك جوج عامل UN زائد 1 على UN زائد 3. دونك احنا وصلنا للتعبير اللي طلبوا منا. ثم بين بالترجع ان UN اكبر قطعا من ناقص 1. صافي. دونك لنبين بالترجع دونك تحقق ثم بين. دونك لنبين بالترجع ان لكل n كينتمي ل n عندي UN اكبر قطعا من ناقص 1. دونك من اجل n يساوي 0 اذا لدينا ماذا لدينا؟ U0 شحال هي 0. U0 كتساوي 0 وبطبيعة الحال 0 أكبر قطع من ناقص 1. أي أن عندك U0 أكبر قطعا من ناقص 1. إذا الخاصية صحيحة. دابا نفترض أن UN أكبر قطعا من ناقص 1 من أجل واحد n كينتمي ل n. هنا راهي من أجل وليس لكل. ولنبين أن UN بلس 1 أكبر قطعا من ناقص 1. إذا إلا كتلاحظوا في هذا السؤال راه ساعدني قال لك تحقق من أن يعني غادي نوظف هذه في هذه القضية ديال هنا في UN بلس 1. دونك هنا اش غادي نديرو؟ لأنه إلا جيت تحاول دير تأطير لهاد UN بلس 1 كاين واحد المشكل في القسمة. صافي. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نديرو UN بلس 1 ناقص 1. غادي ندرسو إشارة هاد التعبير خصو يكون موجب. إذا لدينا UN بلس 1 موان هذا موان 1 اش كتساوي هي UN بلس 1 بلس 1 وحسب التحقق لقينا هذه. دونك غادي نعوضها. دونك كتساوي جوج عامل UN بلس 1 على UN بلس 3. إلا جينا نشوفوا إشارة هذا التعبير اش كنعرفوا على UN كبر قطع من ناقص 1. صافي. عندنا UN كبر من ناقص 1. دونك UN بلس 1 كبر من 0 قطعا. دونك هذا التعبير موجب حتى هذا غادي يكون موجب لان الا ثاني ضفت جوج غادي تكون كبر قطعا من جوج كاع ماشي صفر كاع. دونك هذا كبر قطعا من الصفر. صافي. غادي تقول له كبر قطعا من الصفر لان بين قوسين هنا عندك UN اكبر قطعا من ناقص 1 حسب الافتراض. وبالتالي دونك UN بلس 1 موان 1 كبر قطعا من الصفر. هذا يعني اذا UN بلس 1 اكبر قطعا من ناقص 1. اذا وبالتالي حسب مبدأ الترجع غادي يكون عندي لكل n كينتمي ل n UN أكبر قطعا من ناقص 1. دونك المتتالية هنا مصغورة بناقص 1.
باء تحقق ان دونك تحقق دونك عندي باء عندي لكل ان كينتمي ل ان بغيت نحسب يو ان بلس 1 موان يو ان دونك غادي نجي نعوض يو ان بلس 1 دونك هي قلنا يو ان موان 1 على يو ان بلس 3 موان يو ان غادي نوحد المقامات فقط هنا دونك يو ان موان 1 موان يو ان فاكتور دو يو ان بلس 3 le 2 divisé par un plus 3 هنا غادي نشر دونك غادي تكون ان moins 1 moins un au carré donc moins 3 un على un plus 3 donc عندك un moins 3 un donc غادي تكون واحد moins 2 un وهنا غادي نسبقوا بعدا هذه donc moins un au carré moins juge un moins 1 على un plus 3 هنا ممكن فاكتوريزي بواحد الموان دونك موان فاكتور دو un au carré plus 2 un plus 1 على un plus 3 كما كتلاحظوا معايا هذه متطابقه هامه معروفه هذه دونك هي ناقص un plus 1 au carré على un plus 3 دونك حنا وصلنا لهذا التعبير كما كتلاحظوا اشاره هذا التعبير غادي تكون سالبه لان البسط عندك هنا او كاري دونك هذا موجب مضروب في ناقص واحد وغادي يكون سالب على موجب غادي يكون النتيجه سالبه دونك كيعني بان الفرق هذا سالب ومنه المتتاليه اذا المتتاليه ان تناقصيه شنو هو الاستنتاج اذا عندي المتتاليه مصغوره بناقص واحد وعندي تناقصيه مصغوره قلنا غادي تعطيني بانها متقاربه هذا هو الاستنتاج استنتج انها متقاربه اذا لدينا ان تناقصيه ومصغره اذا فهي متقاربه دونك لابارتي الاولى دائما الاغلب في المتتاليات كيبين بان المتتاليه راه متقاربه اذا كانت متقاربه بطبيعه الحال وعاود ثاني لابارتي الثانيه كيساعدني باش نوجد هذيك النهايه شحال كتساوي هذيك لا ليميت دونك لا 3 قال لك نضع في ان كتساوي هذا التعبير هذا بداله يو ان بين ان في ان حسابيه دونك 3 في ان حسابيه دونك حسابيه كما قلنا دونك غادي نديرو في ان بلس 1 عندي لكل ان كينتمي ل ان دونك في ان بلس 1 شنو هي في ان بلس 1 دونك غادي تكون هي يو ان بلس 1 بلس 2 دونك يو ان بلس 1 بلس 2 على يو ان بلس 1 بلس 1 دونك غادي يبقى غادي تنبسط حتى غادي نلقى في ان زائد واحد العدد دونك هذاك هو الاساس مزيان شنو هي يو ان بلس 1 غادي نعوضو هنايا دونك غادي تكون هي دونك يو ان موان 1 على يو ان بلس 3 بلس 2 على يو ان موان 1 على يو ان بلس 3 دونك بلس 1 صافي فقط هنايا يو ان بلس 1 عوضتها الفوق والتحت توحيد المقامات دونك يو ان موان 1 بلس 2 يو ان بلس 6 على يو ان بلس 3 تساوي دونك هنايا على يو ان موان 1 بلس يو ان بلس 3 على يو ان بلس 3 دونك يو ان بلس 3 كاينه الفوق والتحت ممكن نختزل بها وغادي نحسب هنايا دونك يو ان بلس 2 يو ان هي 3 يو ان و 6 ناقص 1 دونك هي زائد 5 على يو ان 2 يو ان دونك بلس 2 صافي دونك اش خصني نوصل خصني نبين هنا في ان شنو هي في ان قلنا في ان هي يو ان بلس 2 على يو ان بلس 1 دونك اش غادي ندير دونك جوج غادي نفرقوا هنايا هذه جوج يو ان دونك زائد يو ان نخليوها من بعد غادي نضيفوا عليها 4 زائد 4 زائد يو ان زائد 1 صافي دونك فرقنا 5 هي 4 زائد 1 و3 يو ان هي جوج يو ان زائد يو ان كلشي مقسوم على جوج يو ان زائد جوج من بعد اش غادي ندير هنايا كما كتلاحظوا غادي نحاول نعمل هنا بجوج نفرق دونك غادي تكون دونك كما قلنا هنا تساوي
دونك جوج عامل ل يو ان زائد جوج، دونك المتساوي واحد جوج، وغادي نفرق، غادي نقسم هذا مقسوم على هذا، دونك جوج عامل يو ان بلس ا، هنايا اثنان زائد، دونك غادي تساوي يو ان بلس ا على يو ان بلس ا على جوج عامل يو ان بلس ا. دونك هنا غادي تكون كما كتلاحظوا غادي تمشي جوج، دونك هي يو ان بلس 2 على يو ان بلس 1 صافي، اختزلنا بواحد جوج بلس، دونك هنا غادي نسامبليفيو بهاد يو ان بلس 1، دونك غادي تكون هي واحد على اثنان. وشنو هو هذا؟ هذا هو في ان، دونك هي في ان زائد واحد على جوج. اذا شنو هي الخلاصه؟ دونك في ان بلس 1 كتساوي في ان زائد واحد على جوج. دونك اذا المتساويه في ان حسابيه، او بالتالي في ان حسابيه، اذا اساسها ار يساوي واحد على جوج هو هذا، وحدها الاول، دونك الاول شنو هو؟ دونك هو في زيرو، دونك في زيرو غادي يكون اي زيرو زائد جوج زائد جوج على اي زيرو زائد واحد، دونك هي اي زيرو قلنا هي زيرو، دونك جوج على واحد اللي هي اثنان. من بعد قالك حدد في ان بدالة ان. بالنسبه للمتتاليه الحسابيه ولا المتتاليه الهندسيه، راه الا عرفت الحد الاول والاساس يمكن نعرف صيغه الحد العام. هذه المتتاليات ضروري خصنا نعرفو. اذا صيغه في ان بدالة ان، دونك في ان اون فونكسيون دو ان، دونك فونكسيون دو ان. هنا اش غادي ندير؟ دونك عندي في ان متتاليه حسابيه، دونك غادي تكون في ان اللي هو الان كيتساوي ان اش كتساوي؟ هي الحد الاول زائد ان في الاساس واحد على جوج، الاساس هو واحد على اثنان. دونك اش كتساوي؟ دونك في زيرو قلنا هي اثنان، دونك اثنان زائد ان على اثنان اللي هي 4 زائد ان على اثنان. دونك هذه هي صيغه في ان بدلاله ان. ثم استنتج يو ان بدلاله ان، دونك غادي نعاودو نحددو يو ان. دونك لدينا في ان والان كينتمي لان، دونك في ان كتساوي هي يو ان بلس 2 على يو ان دونك بلس 1. دونك الا بغيت نجبد انا العكس، يعني بغيت نجبد يو ان بدلاله في ان، صافي هنا عندي في ان بدلاله يو ان. دونك اش غادي ندير؟ غادي نضرب هنايا جوج الطرفين كيساوي جوج الوسطين، دونك يو ان بلس 2، دونك هاد الوسط اش غادي يساوي؟ غادي يساوي في ان عامل يو ان بلس 1. اذا دونك يو ان بلس 2 كتساوي في ان، نشر هنايا يو ان زائد في ان، صافي. من بعد اش غادي نجيب هذا الطرف اللي هنايا، دونك غادي يكون يو ان ناقص في ان يو ان كتساوي هاد جوج رجع للجهه اخرى، دونك في ان موان 2. دونك غادي نعمل هنا بيو ان عامل واحد ناقص في ان كتساوي في ان موان 2، دونك يو ان شنو هي في ان موان 2 على واحد ناقص في ان. دونك هادي لكل ان كينسمي ان. وصلت لهاد النتيجه. بقى ليا دونك نستنتج يو ان دالة ان، دونك يو ان اش كتساوي؟ في ان لقينا دالة ان هي هاد التعبير، وغادي نعوضو، دونك 4 زائد ان على جوج ناقص جوج على واحد ناقص 4 زائد ان على جوج. دونك إلا كملنا 4 زائد ان ناقص 4 على جوج على جوج ناقص، دونك وحدنا المقامات الفوق وتحت، جوج ناقص 4 ناقص ان على جوج. خصنا بهاد هادي، دونك 4 تمشي، دونك تبقى ان على جوج ناقص 4 ناقص جوج، دونك ناقص جوج ناقص ان. دونك جوج ناقص 4 ناقص جوج ناقص ان هي هاديك اللي هي ممكن نكتبوها ناقص ان على جوج زائد ان. دونك لا ليميت بلس لانفيني. من بعد احسب لا ليميت في بلس لانفيني. الا جينا هنا نحسبو لا ليميت في بلس لانفيني، دونك هنا ممكن نعملو ان
اخر سؤال. لان دابا اش حددت الصيغه الصريحه ديال يو ان هي هذه ناقص ان على 2 زائد ان، هذه كتسمى صيغه ترجعيه. دونك هنا صعيب ما يمكنش تحسب هي بشكل مباشر، ولكن الصيغه الصريحه ممكن. اذا لا ليميت ديال دونك بلس لانفيني دائما ديال يو ان هي لا ليميت ان طونفيغ بلس لانفيني ديال ناقص ان على 2 بلس ان. اش غادي ندير؟ غادي ندير لا ليميت بلس لانفيني ديال غادي نعمل بان ونختزل بها الفوق والتحت، دونك غتبقى لي ناقص 1 على 2 على ان دونك زائد 1. دونك 2 على ان هذه 2 على لانفيني هي 0، دونك ناقص 1 على 1 هي ناقص 1 في الاخر.